عدم المديونيه وما نرجعش المديونيه، نرجعش المديونيه لا عند FMI ولا Banque mondiale ولا غيرها. انا رافض تماما الفكرة تاع le FMI، Banque mondiale، هذه رافضها تماما. رافض حتى الاستدانة من عند دول الصديقة ولا شقيقة، ما استدانش، السيادة تبقى كاملة. المديونية تقام لك غالية، الشعب هذا حر، الشعب ما يبغيش باش تمسلو السيادة نتاعو. نمشي نقترض في عند البنوك أجنبية، فقدت السيادة تاعي، تسكت. ما تطيق تهضر لا على فلسطين ولا على الصحراء ولا على هذه ولا هذه مليحة وهذه ماشي مليحة وهذه.